السلام عليكم، معكم فاروق بوموس ملقب بكويستو بلاكو. J'ai 25 ans, I just make food. La spécialité تاعي هي la cuisine italienne et la cuisine française. حس بلي فيهم بزاف صوالح، قد تكري بزاف صوالح. الطبق اللي يمثل البصمة تاعي في ال gastronomie هو cannelloni Alfredo. تحس بلي تخدم pâte وحدها وتخدم الصوص وحدها، في خدمة فيه ambiance. الطبق الفاخر اللي يعرفوني به الناس هو bœuf Wellington. يجي une pâte feuilletée لداخل فيها bœuf مع sauce demi-glace، حاجة واو. السر اللي تضيفه في الاطباق تاعي هو الحب. ملي تكون عندك amour وحب ال métier غادي تحط كل شيء ويعجبهم ال plat. الطبق الكلاسيكي اللي بدلته بطريقتي الخاصة، اللي هو الطبق المعروف عالميا، هي salade César، اللي قديت نبدلها ونردها mille-feuille de salade César وتخرج حاجة واو. اكثر مكون اللي قد نخدم به بزاف وقد نلقى راحتي فيه هي les 5 mères sauces، اللي قد نخدم بهم وقد في اي حاجة تحطهم. التجربة الاستثنائية اللي نبني فيها هي كي كنت البارح وكي راني اليوم وكي غادي نولي غدوه، وان شاء الله راني نبني فيها بشوية بشوية، واللي غادي نسافر باش نزيد نكتشف la cuisine. شكرا اوكتي فود على l'invitation، merci beaucoup، ciao.